السلام عليكم، معكم رجاء. اليوم السبت وغادي نشارك معكم الروتين ديال هذا النهار كيفاش غادي يدوز. هذا النهار ماشي بحال كاع النهارات. اليوم السبت ولعب المنتخب المغربي ضد المنتخب البرتغالي. غادي نتفرجوا الماتش، نشارك معكم النهار ديالي كامل، الفطور، الغداء، طبعا فاش نكونوا نتفرجوا في الماتش. واكيد اكيد انا اكيدة واحساسي كيقول غادي نغلبوا، وغادي نشارك معكم بطبيعة الحال الاحتفالات. كما شفتوا معايا الصباح هذا يلاه فايقه، دخلت للكوزينه باش غادي نوجد الفطور، لقيت راجلي فاق قبل مني، مشى جاب لي السخره على الجزار. المهم جاب لي هكا خضيره، لحم، دجاج. غادي نهز هادشي من هنايا دابا نوجد الفطور، عاد نرد كل حاجة لبلاصتها. اول حاجة درتها، درت الماء يطيب باش نعمر اتاي. الفطور هو الاول ومن بعد يحن الله. هنا حطيت البريريد وجبت السكر، عندي السكر قالب جبتو معايا من المغرب. صراحة ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي ولا غير انا. اتاي بالسكر قالب كيعجبني وكيجيني بنين، كيجيني كاين واحد الفرق بينه وما بين اتاي بسنيده. خليو لي التعاليق واش حتى نتوما كيجيكم الفرق ولا لا. المهم بالنسبة لهنايا حنايا ما كنلقاوش السكر قالب دائما، راه كنشريو سنيده. ودابا هذا مادام جبتو معايا من المغرب كنعمر به اتاي ومخلياتو صراحة غير اتاي، وكيجي اتاي ديالو بنين وكاين الفرق ما بينه وما بين اتاي الاخر. من بعد ما عمرت هذاك البريريد وجمرته، قليت البيض. هاد النهار حركته كما شفتوا، ما خلطته ما خليتوش هكاك صحيح. درت زليفات وحده عمرت فيها شوية ديال الامل وحده شوية ديال زيت الحر، العسل الحرة، الزيت الحرة هذيك هي العسل الحرة. البيض، درت عليه شوية ديال الكمون، شوية ديال الزيت البلدية من الفوق. صافي حطيت الكيكه، البيض، اتاي، القهوة. المهم داكشي اللي قسم الله، فطور ديال الزربه. اصلا هاد النهار كنا فقنا معطلين، وهذا اتاي والله القسم الا جا بنين، واحد الكويس جاية سلام، ما بقات منه حتى شي جغمه في البراد. هنا دخلت للكوزينه لقيت بنتي مع بنات عمها كانوا بايتين معاها، غسلوا لي هادشي وحطوه فوق ال potager وجدوه. دزت باش غادي ندير الغدا، حطيت هكا واحد الطنجره على البوطه وخويت فيها الدجاج، زدت شوية ديال الملحة، زدت شوية ديال السكنجبير وشوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم. غادي ندير هكا الثومه محكوكه، وهنايا شوية ديال العطريه ديال الدجاج وشوية ديال السمن، واحد الضويمه ديال الزعفران والقزبر والمعدنوس بطبيعة الحال، وشوية ديال الحامض مصير مقطع. صافي مرقت وخليت هذاك الدجاج يتشرب مزيان هذيك العطريه. انا هنا ما كندير لا زيت لا بصله لا حتى شي حاجة، كنخلي الاول الدجاج يشرب ديك العطريه. هادشي كنديرو فاش ما كنكونش مشرم على الدجاج، يعني فاش كنكون دايرته في نهارو ولا في ساعته. عاد باش كنزيد الزيت وكنزيد البصله، درت زيت البلدية وزدت البصله، غنزيد نمرق واحد شوية ونخلي الدجاج يطيب على خاطرو. الدجاج كيجي بنين بزاف بهاد الطريقة هادي. خليت الدجاج يطيب ودزت باش غادي نوجد لتميم السويبه ديالو. درت له هنا شوية ديال القرعة الخضراء، شوية ديال القرعة الحمراء وخيزو، شوية ديال ال poireau، وواحد المعلقة ديال الروز complet، ودرت له شوية ديال زيت البلدية، رشيشه ديال القرفه ورشيشه ديال السكينجبير، غير شي شوية. بالنسبة للتوابل هادو هما اللي نقدروا نديروهم للطفل ديال 10 شهور. هادشي بالنسبة للوجبه الاولى ديال الغداء. هنا غادي نوجد معكم الوجبة الثانية اللي هي ال goûter ديالو. درت له هنايا تفيفيحه مع واحد الحبة ديال البعويد، نقيتهم قطعتهم طريفات، معلقه كبيرة ديال الشوفان، واحد الحفينه ديال الزبيب صغيرة، واحد 5 ولا 6 ديال الحبات ديال اللوز، رشيشه ديال القرفه والماء، ودرتهم يطيبوا. الخضيره هي كطيب، زدت فيها واحد 4 ديال الحبات ديال الشامبينيون في الخضيره، نسيت هذه ما قلتها لكمش. وهنايا المريقه ديالي راه طابت، زدت فيها الشامبينيون طري وزدت فيها الكبيدات، وزدت واحد شوية ديال زيت المائدة باش ديك المرقات تختر وديك الدغميره تجي معلكه. بالنسبة للدجاج دهنته واحد شوية بزيت البلدية ودخلته للفران. هنايا راجلي كان خرج مشى عاوتاني جاب لنا زعما السقاطه باش نتفرجوا الماتش وداك الشيء، جاب مناضه، جاب الفريت. هنا الدجاج درتو يتحمر، وبالنسبة للدغميره هي كتشرب. قليت واحد شوية ديال الفريت، وهذه صويبه ديال الخضرة من بعد ما طحنتها له. بالنسبة للفواكه اللي طيبت معكم حتى هما راه طحنتهم لتعميم وجدتهم له، زدت له معاهم واحد العصير ديال حبه ديال الليمون اولا ديال التشين، وطحنت له كلشي، عمرت له هكا ال biberon، واللي بقى غادي نخليه له الغدا ان شاء الله. عندي هنا شوية ديال الخس مع مطيشه غسلته وقطعته، شوية ديال الروز كان بقى لي بنهار قبل، كان عندي في الثلاجة مسلوق، زدت عليه واحد الحبة ديال الطون، شوية ديال المايونيز. صافي باش وجدت هكا بسليطه. صراحة ما كان عندي لا درا لا حتى شي حاجة كاملة اللي تقضيه، وما كانش عندي داكشي ديال زعما بحال هكا بحال ال maïs و cornichons داكشي الاخر، ما زدت له حتى شي حاجة. هنا صافي الغدا ديالي من بعد ما حطيته، هذا هو الطبيسي ديال الغدا ديالنا ديال هذا النهار، وسليطه اللي وجدت، dessert، عصير وداكشي. المهم الحمد لله، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كما قلت لكم كنا كنتغداو الماتش كان بادي، لحقاش تغدينا معطلين هذا النهار هذا. صافي من بعد ما جمعنا الطبلة كملنا على التفريجه ديال الماتش. هنا كنا كنشجعوا المنتخب وكان باقيين الدقائق طواله، وكنستناو اللحظة الحاسمة اللي غادي يصفر فيها l'arbitre. على الانطلاقة والمرور. يا ربي تكمل على خير هاد الدقيقة اللي بقات. Terminé والله الا terminé. صافي؟ صافي. الصراحة انا كنتفرج في المونتاج ديال الفيديو وكنضحك، اللي شاف شي حاجة يقول الله يستر، عائلة هبيله. من بعد هاد الفوز هذا خاصنا كلشي نديرو الرقية. الا دينا الكاس صافي راه مشى يطيرنا الفريخ كاملين، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي الكاس ديالنا. مبروك مبروك المنتخب المغربي ومبروك للمغاربة كاملين هاد الفوز هذا. صراحة في كل مرة كيفرحنا المنتخب، الله يفرحهم، الله يكمل عليهم بالخير، وان شاء الله ان شاء الله الكاس ديالنا. اكيد بالعالم يا تسنيم. فين راه ال drapeau؟ اراي ال drapeau، اراي ال drapeau، اراي عطية لي، لا راي. لا يعطيه له، عطية له تسنيم، عطية له. تسنيم دوري عندي. مبروك علينا وكما شفتوا معايا بالفرحه ديال الفوز نضنا بلا عكز علينا، لبسنا حوايجنا وخرجنا حتى حنا نحيحوا مع الشعب منا من الناس. هنا كما شفتوا المغاربة تبارك الله خرجوا، الناس فرحانين ناشطين، كلشي فرحان. يا ربي تكمل بالخير، وان شاء الله الفرحة الكبيرة ديال الكاس نديو الكاس يا اختي، ويكون حتى حنا الكاس ديالنا. علاش لا؟ مالنا ما نعرفوش نهزوه، راه حتى حنا نعرفوا نهزوا الكاس ونعرفوا نشطحوا ونعرفوا نغنيو. المغاربة هما مالين النشاط والشطح والغنى وداك الشيء. كنا سبحان الله في البداية فاش بدا هذا المونديال كنا كنقولوا يا ربي غير هذا الماتش نربحوه، يا ربي غير هذا الماتش. بقينا طالعين غير بشوية بحال ديك السلحفاة البطيئة، مرة كنقولوا يا ربي نغلبوا اسبانيا، مرة يا ربي نغلبوا البرتغال. دابا ولينا طامعين نغلبوا فرنسا، ولينا طامعين في الكاس، صافي كرشنا كبرت. وان شاء الله يا ربي ان شاء الله تكمل علينا بالخير وتكمل الفرحة ديالنا وديال المغاربة كاملين. علي ديك الفوقه تسني ما تخافيش. بعيدة بعيدة ما تخافيش، ودي يديك شوية لتحت. وصافي من بعد ما كملنا الاحتفالات هنايا مشيت عند بنت لوستي. كانت عرضت عليا باش نتفرج معاهم الماتش، كانت عارضه على العائلة وهكا نتفرجوا مجموعين، ولكن صراحة انا ما قدرتش. كما شفتوا راه كنت فقت معطلة وكان عندي بزاف ما يدار، الغدا وكان تبعتني شحال من حاجة، داكشي علاش انايا ما مشيتش ومشيت حتى من مور هذوك الاحتفالات. صراحة لقيتهم باقيين عاد حاطين طبله ديال ال goûter، من بعد هزتها وهنا حطينا حريره، كانت دايرة الحريره في العشاء، حريره وتميرات، ليمون. المهم جات هاد الحريره في الوقت المناسب وفي اللحظة المناسبة، كان برا البرد يقطع، وهاد الحريره مع سخونة صراحة جات زوينة بزاف، الله يعطيها الصحة وشكرا ليها. هنايا كلينا تعشينا الحمد لله، جلسنا هكا مجمعين واحد شوية، تفرجنا شوية في الماتش ديال فرنسا كانت لاعبه، وصافي هكا دازت العشية ديالنا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. تهلاو في راسكم والى فيديو جديد ان شاء الله. اسود المغرب يذكروهم يذكروهم.